السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى هاد لا فيديو هادي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نبداو في السيري تاع لي زيكزيرسيس. نبداو بليكزيرسيس 1. اذا في ليكزيرسيس 1 نبداو بلا ليميت الثانيه. دونك الهدف من هاد ليكزيرسيس هو الكالكول تاع هادوك لي ليميت اللي كاينين تمايا. دونك نبداو بلا ليميت الاولانيه. دونك ديتيرمينون ولا كالكولون لا ليميت في شحال؟ في بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع 1 سور 2 اكس موان 5. دونك تبعوا معايا، ديما ملي يكون عندي الراسين انيام وتكون عندي هنا شي فونكسيون، غنمشي نكالكولي ليميت تاع ديك الفونكسيون اللي لداخل. دونك اون ليميت بلوس لانفيني. علاش بلوس لانفيني؟ لان عطاونا بلوس انفيني تاع هادشي. دونك هنا الا مشيت عوضتي غتلقى واحد على بلوس لانفيني اللي هي زيرو. دونك ليميت ايكالا زيرو. قلنا دونك اشنو؟ دونك لا ليميت بلوس لانفيني تاع الراسين تاع 1 سور 2 اكس موان 5 هي غتدخل هنا الراسين وهنا الراسين تاع زيرو هي زيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا المثال الاولاني، ساهل بسيط ما فيه والو. باغا ندوزو للدوزيام اكزومبل. دونك ديتيرمينون لا ليميت في موال انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع 5 اكس لا بيسونس 3 موان 1 لو تو على 2 اكس لا بيسونس 3 بلس 7. نمشي نكالكولي ليميت تاع داكشي اللي داخل. قلنا ليميت في موال انفيني تاع 5 اكس لا بيسونس 3 موان 1 على 2 اكس لا بيسونس 3 بلس 7. هنا الا مشيت عوضتي غتلقى لانفيني على لانفيني. شنو خصك دير؟ ما تنساوش هذه راها فونكسيون راسيونيل، و ديما ملي تبغي تكالكولي ليميت تاع فونكسيون راسيونيل. شنو هي راسيونيل؟ هي بولينوم على بولينوم. ملي تبغي تكالكولي ليميت في موال انفيني كنهزو هنا غير في البولينوم اللي كاينه في النوميناتور، كنهزو غير المونوم دو بلو دوغري اللي هو في هذه الحاله 5 اكس لا بيسونس 3 على المونوم دو بلو دوغري. هنا راه كاينه 7 اكس لا بيسونس 0. دونك لو دو بلو دوغري هنايا هو 2 اكس لا بيسونس 3. دونك الا مشيت عوضتي هنايا غادي تلقى لانفيني على لانفيني، غتلقى موال لانفيني على موال لانفيني. اش غدير؟ غادي تسامبليفي، غتخرج لك 5 على 2. دونك لا ليميت في موال لانفيني، دونك غتدخل الراسين هنا والراسين هنا. مزيان. troisième limite. ليميت بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع 2 اكس موان 5 الراسين اكس. دونك هنايا باش نحيدو ما غنضربو لا في مرافق لا والو. اش غادي ندير؟ غادي نديرو فاكتوريزاسيون. هي ليميت بلوس انفيني. هنا هاد اكس هاديك اكس راه هي الراسين دو اكس فوا الراسين دو اكس. علاش؟ لان الراسين دو اكس فوا الراسين دو اكس هي راسين دو اكس او كاري اللي هي اكس. دونك اكس راه هي راسين دو اكس فوا الراسين دو اكس موان 5 الراسين دو اكس. دونك غادي نفاكتوريزيو براسين دو اكس، تبقى لنا 2 راسين دو اكس موان 5. علاش بعدا هنا درت هادشي؟ لان الا مشيت عوضتي غتلقى هنا بلوس لانفيني موال لانفيني. الا مشيت عوضتي ديريكتومون غادي تلقى بلوس لانفيني موال لانفيني اللي هي فورم انديتيرمين. دونك اش غنديرو؟ الفاكتوريزاسيون غادي تحيد لنا ديك لا فورم انديتيرمين. دونك لا ليميت ايكالا شحال؟ ايكالا بلوس لانفيني. وندير علاش؟ كار لا ليميت بلوس لانفيني تاع الراسين دو اكس هي، دونك الراسين خذو هذه بحال قاعده خايه غلطه، هذه كتابه رياضيه خاطئه. هذه ما يشوفهاش الاستاذ في الورقه، ولكن ديرها انت في دماغك، ما تكتبهاش هذيك الورقه. الراسين تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، بقى تخدم بها ولكن ما تكتبهاش في الورقه. ما يشوفهاش الاستاذ في المذاكره ريداكسيون، ما يشوفهاش هنا. اي والليميت تاع هذه عطاتنا دو في بلوس. الراسين تاع بلوس انفيني هي بلوس انفيني فوا دو هي بلوس انفيني بلوس انفيني بلوس موان عدد غادي تبقى هي بلوس انفيني. داكشي علاش درتنا بلوس انفيني، علاش؟ لان بلوس انفيني في الانفيني اللي هي بلوس انفيني
فوا بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. هذه عاوتاني قاعده ديرها في دماغك، ما تكتبهاش انت، خدم بها غير هاد القواعد اللي كنبدا نديرها بالاحمر، خدم بهم غير في دماغك، ما تكتبهمش في الورقه. ندوزو للكاتريام ليميت. مزيان، on a la limite plus l'infini دوك هنايا عاوتاني الا مشينا عوضنا الليميت تاع هادي بلوس لانفيني، الليميت تاع هادي بلوس لانفيني والراسين تاع بلوس لانفيني، دونك هادي راه كتقرب لبلوس لانفيني، الليميت تاعها هي بلوس لانفيني والليميت تاع هادي هي بلوس لانفيني، ومع هاد الموا غتعطينا بلوس لانفيني موال لانفيني اللي هي فورم انديتيرمين. دوك شنو غنديرو هنايا؟ عطاتنا فورم انديتيرمين، شنو غنديرو هنايا؟ ما غدير لا لو كونجوغي لا والو، شنو غدير؟ غادي تمشي تعمل هنا بالراسين دو اكس، دونك هي ليميت بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الراسين تاع اكس فاكتور، غنمشي لهنا لداخل وغادي نفاكتوريزي باكس، دوك غتعطيني 1 بلوس 3 سور اكس، ها موان اكس. عطاتينا انا غادي نفرق، هي الراسين دو اكس فوا شنو؟ فوا الراسين تاع 1 بلوس 3 سور اكس موان هاد اكس، هادي غادي ندير كيما درت هنا، هاد اكس راه هي الراسين دو اكس فوا الراسين دو اكس، غادي نفاكتوريزي بالراسين دو اكس، غتبقى ليا هي الراسين تاع 1 بلوس 3 سور اكس موان شنو؟ موان الراسين دو اكس. علاش درت هنا الراسين دو؟ لانني فاكتوريزيت بوحده، هادي راه فاكتوريزيت بهادي وفاكتوريزيت بهادي، دونك غيبقى لي هادشي موان الراسين دو اكس، دونك هادشي غنقول ايكالا موان لانفيني. غنقول لكم علاش لان لا ليميت بلوس انفيني تاع الراسين دو اكس، الليميت تاع هادي الراسين تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، ها اي ليميت كون اكس تنفير بلوس لانفيني تاع الراسين تاع 1 بلوس 3 اكس موان الراسين دو اكس. تبعوا معايا هنا 3 على بلوس لانفيني، 3 على بلوس لانفيني، تبعوا معايا ديما ريال على لانفيني ديما هو زيرو. هادي عاوتاني ديرها في دماغك ولكن ما تكتبهاش الاستاذ فرقه. ملي كنقول موان لانفيني كنقصد به، ملي كنقول لانفيني كنقصد زعما بجوج بلوز او موان، ريال على لانفيني هي زيرو، صافي مزيان. دوك تعطيني هنا 3 على لانفيني هي زيرو، دوك تعطيني هنا الراسين تاع 1 اللي هي 1، وهنا الراسين تاع بلوس انفيني هي بلوس انفيني، فهاد الموا هي موان لانفيني، موان لانفيني بلوس 1 هي موان لانفيني، اذا هادي غتعطينا موان لانفيني بلوس لانفيني، هنا لانفيني فوا لانفيني هي لانفيني، وعاد من بعد كنشوف السين. دوك هنا عندنا البلوس مع الموا، البلوس هنا الموا وهنا البلوس مع الموا عطينا الموا، داكشي علاش درتنا هادي الليميت تاعها هي بلوس انفيني، وهادي كامله اللي اونتر بارونتيز هي موان لانفيني، موان لانفيني بلوس انفيني هي موان لانفيني. دير قاعده في راسك عاوتاني، هادشي اللي كنكتب بالاحمر قلت ما تكتبوش الاستاذ فرقه، ما يشوفوش فرقه، طبقوا ولكن ما تكتبوش. هنا بلوس لانفيني في موان لانفيني، يعني لانفيني في لانفيني هي لانفيني، وعاد من بعد كنشوفوا الاشارات البلوس مع الموا تعطينا الموا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو للسانكيام، لا ليميت 5. لا ليميت بلوس انفيني تاع الراسين كاري تاع اكس بلوس 1 موان الراسين دو اكس، دونك هي ليميت بلوس انفيني. يلا تبعوا معايا هنايا الفاكتوريزاسيون ما خداماش، الفاكتوريزاسيون ما خداماش. علاش؟ انا غنمشي ندير الفاكتوريزاسيون نشوف واش غيخرج ليا. هاد الطريقه اللي فاش خدام دابا راه ما خداماش، تبعوا معايا اش غيوقع. غادي نفاكتوريزي براسين دو اكس، غتبقى لي راسين تاع 1 بلس موان زين ليميت بلس انفيني تاع الراسين دو اكس هي بلس انفيني. علاش؟ لان غتمشي تعوض اكس هنايا بحال اكس غادي بلس انفيني، غتعطيك ليميت الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، اي ليميت ملي يكون اكس غادي بلس انفيني تاع الراسين تاع 1 بلس سين دو اكس موان زين. قلنا واحد على بلس انفيني هي زيرو، زيرو بلس 1 هي 1، الراسين دو 1 هي 1 موان زين هي زيرو. من اخر هادي غادي بلس انفيني فوا، علاش فوا؟ لاننا كاين بارونتيز فوا زيرو، وهادي راه فورم انديتيرمين. معنى اخر درتي هادشي كامل لقيتي فورم انديتيرمين، دونك لا فاكتوريزاسيون ما خداماش هنا. دونك اون
تبعوا شنو غندير دوك. هنايا غنمشي خصنا نضربو في لو كونجوغ. يلا دوك تعطينا الراسين دو اكس بلس 1 موان الراسين دو اكس فاكتور فوا لو كونجوغ اللي هو الراسين دو اكس بلس 1 بلس الراسين دو اكس. لو تو على ضربتي في لو كونجوغ خصك تقسم عليه. مزيان. دونك هادي ايدونتيتي روماركابل ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي. دونك تعطينا هي اكس بلس 1 هادشي او كاري غيعطينا هادشي و موان اكس هاهي موان الراسين دو اكس او كاري على الراسين دو اكس بلس 1 بلس راسين دو اكس. غتمشي هادي مع هادي غتبقى لنا هي لا ليميت بلس انفيني تاع 1 سور راسين دو اكس بلس 1 بلس راسين دو اكس. وغندير هنا إيكال زيرو كار لا ليميت بلس انفيني تاع الراسين دو اكس بلس 1 بلس الراسين دو اكس. هنا غتعطينا الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني، وواحد على بلس انفيني هي زيرو. اللي دير في دماغك عاوتاني وهو غيال على الانفيني هو زيرو، غيال على الانفيني هي زيرو. داكشي علاش درت هنا ليميت هي زيرو. وهادي عاوتاني ما يشوفهاش الاستاذ، ديرها غير في دماغك ملي كنقول غيال كيف ما بغى يكون. اش غنديرو دابا؟ ندوزو لا ليميت السادسه. دونك لا ليميت السادسه والسابعه والثامنه لا ميم ميثود، تبعوا معايا. وقت ما تعطاك شي ليميت على هاد الشكل هذا، واخا نمشي نخدم معكم ديك السادسه. شوف ليميت السادسه عطاونا هي الليميت في مول انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين. هنا راه الراسين بناخذ راسين كاري تاع بلس 3 اكس موان 5. تبعوا معايا فيكم مزيان. بلس اكس بلس 3. اذا هذه راها كتكتب على هذا الشكل. هذه اشنو درت هنا؟ الراسين وقت ما تعطيك الليميت في الانفيني. دابا في هذا المثال عطاونا موال انفيني، هنا بلوز موال انفيني. صافي ملي ندير الانفيني زعما بجوجهم بلوز موال انفيني. ملي تعطاك هذه خذها بحال قاعده، ملي تعطاك الراسين انيان هنا في هذه الحاله راسين كاري، الراسين انيان وملي تعطاك هنا بولينوم دو دوغري ان، هنا الراسين انيان تاع بولينوم دو دوغري ان، وتكون هنا بولينوم دو دوغري ان، تكون هنا بحال دابا هذه بولينوم دو دوغري ان. ملي تكون هنا بولينوم دو دوغري ان وتكون هذه اللي لداخل بولينوم دو دوغري ان وتكون هنا الراسين انيان، اشنو غدير؟ اول حاجه غتشوف واش عندك فورم انديتيرميني ولا لا. بمعنى اخر غتمشي تشوف لا ليميت تاع هادي شحال ولا ليميت تاع هادي شحال. نفترضوا ما خرجتش لك فورم انديتيرميني، غتحط داكشي اللي خرج لك. دابا لا كيسيون هي الا خرجت لك فورم انديتيرميني. في المثال الا حسبتي الليميت تاع هادي لقيتي بلس لانفيني، وحسبتي الليميت تاع هادي ولقيتي موال لانفيني، بلس لانفيني موال لانفيني هي فورم انديتيرميني. ملي كتحسب الليميت تاع هادي والليميت تاع هادي كتلقى فورم انديتيرميني. انا داك اش غادي دير؟ تبعوا معايا فيكم مزيان. غتمشي تاخذ هنا الفا، غادي تحسب الراسين انيام تاع الفا صافي، وغتشوف واش كيتساوى مع بيتا. اشنا هي بيتا؟ انايا ما كتهمنيش هنا الاشاره تاع بيتا، ما كيهمنيش هنا الاشاره، لا كنشوف بيتا. هادشي من بعد شنو؟ من بعد ما نلقى عافاكم فورم انديتيرميني، من بعد ما نلقى فورم انديتيرميني غادي تمشي تشوف الراسين، تحسب الراسين انيام تاع الفا. اشنو هو الفا؟ وهو الكوفيسيون تاع المونوم دو دوغري ان، وغادي تقارنوا مع بيتا. كانوا متساويين الا خرجت لك فورم انديتيرميني الحاجه الاولانيه بلس الشرط الثاني الا خرج لك هادو متساويين دونك اشنو؟ دونك الفاكتوريزاسيون راها ما خداماش، الفاكتوريزاسيون ما خداماش. وإلا خرج لك الراسين انيام تاع الفا كيخالف بيتا، انا داك باش تحيد لا فورم انديتيرميني الفاكتوريزاسيون غادي تكون خدامه. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا هنايا دابا في هذا المثال هذا غنمشيو نحسبوا الليميت تاع هادي، نحسبوا الليميت تاع هادي بوحدها. باش نحسب الليميت تاع هادي كامله غنحسب الليميت تاع داكشي اللي داخل. عندي الليميت في موال انفيني
تاع 9 x كاري بلس 3 x موان 5 هي الليميت في موان لانفيني تاع 9 x كاري اللي هي بلس لانفيني. دونك الليميت تاع هادي هي بلس لانفيني. مزيان، غادي نمشي نحسب الليميت. عافاكم هنا ماشي بلس، غنمشي نحسب الليميت تاع هادشي كامل اللي كاين تمايا. في هاد الحاله هي x بلس 3. الليميت في موان لانفيني تاع x بلس 3 هي موان لانفيني. بمعنى اخر بلس لانفيني موان لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. هنا باش غنشوف هنايا باش نحيد لا فورم انديتيرميني كاينين دو ميثود. بعض المرات غير كندير لا فاكتوريزاسيون كيمشي لفورم انديتيرميني، وبعض المرات كندير لا فاكتوريزاسيون وكيبقى فورم انديتيرميني باقي ما تحيدش. اشنو غتعرف انت من الاول؟ واش غتعرف واش الفاكتوريزاسيون غتحيد لا فورم انديتيرميني ولا لا؟ ضروري خصك تضرب في لو كونجوغي. اشنو غادي دير؟ بحال دابا هنايا غادي نمشيو نحسبوا. هنا عندي ماشي الراسين انيام، عندي الراسين كاري تاع 9 هو شحال؟ هو 3. كي اشنو هو بيط هنايا؟ هو 1. 3 كيخالف 1، دونك لا فاكتوريزاسيون خدامه. دونك غادي نمشي ندير لا فاكتوريزاسيون. اون ليميت في موال انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين كاري بعدا راه عوضت لقيت فورم انديتيرميني. كل ما لقيتش فورم انديتيرميني غندير داكشي اللي خرج ليا. تساوي لا ليميت في موال انفيني. يلا تبعوا معايا فيكم. غادي نمشي لداخل وغنعمل باكس كاري. بصفه عامه كنعمل باكس على بيسونس ان. خلي الفا ما تعملش بها، عمل غير باكس على بيسونس ان. من اخر انا غنعمل باكس كاري تخرج لي 9 بلس 3 اكس على اكس كاري هي 3 سور اكس موان 5 على اكس كاري. علاش كنقسم على اكس كاري؟ لانني عملت بها. مزيان، سمحوا لي عافاكم ندير مضافيهم من التليفون باش ما يصونش عندنا شي واحد يمشي ناكل شي. مزيان، اها بلس اكس بلس 3. دونك هي لا ليميت في موال انفيني غتعطينا هي غنفرق الراسين كاري فوا الراسين كاري تاع 9 بلس 3 سور اكس موان 5 على اكس كاري بلس اكس بلس 3. اها تبعوا معايا هنا الراسين كاري تاع اكس كاري. عافاكم هادي راه ما كتساويش اكس. فين هي اللي كتساوي اكس؟ هي هادي كتساوي اكس. ردوا البال هاد لي فونكسيون هادو بجد راه ماشي بحال. ردوا البال هذيك الكاري واش كاينه لداخل ولا برا؟ هنا راه لداخل وهنا راه برا. هذيك اللي كانت برا راه كتساوي اكس، ولكن كتساوي هذه لا فالور ابسولو تاع اكس. و اكس هنا كي داير؟ اكس راه طون فير موال انفيني. معنى اخر اكس كي داير نيجاتيف. ملي كيكون اكس نيجاتيف لا فالور ابسولو تاع شي حاجه نيجاتيف هي موان اكس. دونك هاد الراسين اكس راه هي موان اكس. ها هي مزيان فوا 9 بلس 3 سور اكس موان 5 على اكس كار بلس اكس بلس 3. شنو غادي ندير؟ هذيك 3 بلا ما تبرصتكم خليو هادشي غير بحال هكا. هذيك 3 خليوها راه ساهله. حتى من بعد داكشي اللي خرج لينا وغنزيد عليه 3. دونك بلا ما تدخل ديك 3 في المعمعه تاعي. غادي نمشي هنايا نفاكتوريزي باكس. عندي اكس هنا وعندي اكس هنا، غادي نفاكتوريزي بهادو. غتبقى ليا موان هاد الموان هادي الراسين تاع 9 بلس 3 سور اكس موان 5 على اكس كار. هنا عملت باكس غندير بلس 1. علاش؟ لان شي حاجه نضربها في اكس وتعطيني اكس هي 1 بلس 3. يلا لا ليميت شحال كتساوي؟ تبعوا معايا فيكم. هنا لا ليميت تاع هادي شحال؟ موال لانفيني. ها هي موال لانفيني عامل من اخر فوا. لا ليميت تاع هادي لا ليميت تاع واخا لا ليميت تاع 3 على لا 3 على لانفيني غنطبقوا هذه هي 0. هذه الليميت تاعها هي 0. انا غندور عليها 0. هذه الليميت تاعها هي 0. غتبقى ليا 9. الراسين تاع 9 هي 3. معنى اخر مع الموان هي موان 3. موان 3 بلس 1 هي موان 2. دونك الليميت تاع هادي موال لانفيني
والليميت تاع هادشي كامل هي موان 2. مزيان. دابا موان 2 في موان لانفيني هي بلوس لانفيني، بلوس لانفيني بلوس 3 هي بلوس لانفيني. لا ليميت ايكالا لا ليميت كامله ايكالا بلوس لانفيني. علاش؟ لان لا ليميت تاع هادي هي موان لانفيني، لا ليميت تاع هادشي اللي اونتر بارونتيز هي موان 2، موان 2 في موان لانفيني هي بلوس لانفيني، بلوس لانفيني بلوس 3 هي بلوس لانفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. نقدر نزيد هنايا كار. علاش؟ لان لا ليميت في موان لانفيني تاع اكس هي موان لانفيني، اي لا ليميت في موان لانفيني تاع موان، المهم داكشي كامل غنشرح علاش بنا اخرى. هنا غنشرح علاش درت ليه بلوس انفيني. 3 على اكس موان 5 على اكس كاري بلوس 1. هذه لا ليميت كامله شحال؟ هي موان 2. علاش؟ لان تعطينا مونطروها بلوس 2 بلوس 1 هي موان 2. موان 2 في موان لانفيني هي بلوس انفيني، وبلوس انفيني بلوس 3 هذه هي بلوس انفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو للسابع. ونرى ليميت بلوس انفيني تاع شنو؟ علاش نورمالمون خصني ندير ايكال انا، ولكن ما غيبقاش ليا ليسباس. يلاه عافاكم يما تبعوا معايا. هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، هادي راه كتكتب على هاد الشكل. انا عندي الراسين انيام تاع بولينوم دو دوغري ان، راسين كاري تاع بولينوم دو دوغري كاري، وهادي بولينوم دو دوغري ان. مزيان. اول حاجه غنمشي نشوف واش عندي فورم انديتيرميني ولا لا. on a limite تاع x carré plus 5x plus 2. الليميت تاعي هي بلوس لانفيني. دونك هادشي الوغ شنو غتعطيني؟ بان الليميت بلوس لانفيني تاع x كاري بلوس 2 ايتيكالا. دونك دخل هنا الراسين غتعطيك هنا، دخل هنا الراسين هنا والراسين هنا. الراسين تاع بلوس لانفيني ديك هي بلوس لانفيني. مزيان. اي اون لا ليميت بلوس لانفيني تاع هادي تاع موان x بلوس 4 هي شحال؟ هي موان لانفيني. دوك عطاتنا بلوس لانفيني موان لانفيني بلوس عطاتنا بلوس لانفيني موان لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك ملي كيكون عندي فورم انديتيرميني، باش نحيد لا فورم انديتيرميني بعض المرات كتخرج غير بالفاكتوريزاسيون كما درنا في هذا ليكزومبل اللي قبل، وبعض المرات ما كتبغيش تخرج بمعنى اخر، كتخرج كتبقى دير هادشي كامل، كدير لا فاكتوريزاسيون كتلقى في الاخر كتلقى زيرو في لانفيني، غير كتمشي من هاد لا فورم من هادي لهادي اللي حتى هي فورم انديتيرميني. دونك باش نعرف راسي نيت انا شنو غيخرجني، واش الفاكتوريزاسيون ولا لو كونجوغي. هادشي فوقاش الله يرحمكم من الوالدين تا تكون عندي هاد الحاله هادي. كيكون عندي الراسين انيام تاع بولينوم دو دوغري ان بلوز او موان بولينوم دو دوغري ان. هاد الليميت السادسه السابعه ودي راه كتكتب على الشكل هذا. اشنو غندير؟ غنمشي نشوف اشنا هي الفا، اشنا هو الكوفيسيون تاع اكس كاري هي واحد. غندير الراسين كاري تاع واحد شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. مزيان. هنايا ما كنشوفش البيطه، ما كندخلش فيه الاشاره باش ما نترونش. اشنا هو الكوفيسيون هنايا؟ هو ناقص واحد. حيد ليه ديك الناقص. علاش؟ لان بيطه بوحده ما داخلش فيها الزائد والناقص. دونك بيطه واخا عندي دابا الفا هي واحد وعندي بيطه هي واحد، كنمشي لهادي كنحسب ليها الراسين اللي هي واحد، خرجوا لي بحال بحال، خرجوا لي بحال بحال. دونك لا فاكتوريزاسيون راه ما خداماش، خصنا نضربو في لو كونجوغي. يلا سمعوا شنو غندير. alors la limite plus infini تبعوا معايا فيكم تاع شنو؟ تاع x carré plus 5x plus 2 moins x plus 4 égale la limite plus infini. يلا هذيك الربعه ما غاديش ندخلها في الحساب. غندير شنو؟ هي x carré plus 5x plus 2 moins x. هادشي كامل غنضربو في لو كونجوغي تاعها اللي هي الراسين تاع x كاري بلس 5x بلس 2 بلس x. مزيان. وهذيك الكاط ها هي هنايا هادي بوحده، من اخر درت هادي بوحده، نضرب في لو كونجوغي خصنا نقسم عليه. مزيان. هادي غتعطينا
هادشي او كاري موا اكس او كاري، هادشي او كاري موا هادشي او كاري، دونك تعطينا هادشي او كاري غادي يدير هذاك الجدار كاري، داك الراسين كاري، موا بي او كاري اللي هي اكس او كاري. تبعوا معايا، لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني ولا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني وباقا بلس انفيني الفوق. بمعنى اخر في هذه الحاله واخا مش عارف شويه. نشوفوا واش لا فورم انديتيرميني تحيدات ولا باقي. ضربنا في لو كونجوي غنجربوا. الليميت تاع هادي هي بلس انفيني، الليميت تاع هادي هي بلس انفيني، والليميت تاع هادي الليميت تاع هادي بوحدها هي بلس انفيني وهنا بلس انفيني، دونك الليميت تاعها هي بلس انفيني. من اخر عطاتنا لانفيني على لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دوكا شنو غندير؟ غادي نمشي نعمل هنا في النيميراتور باكس وفي الدينوميناتور باكس. الا عملت تعطينا 5 بلس 2 سور اكس. ديما ملي تعمل بشي حاجه ما عندكش قسم عليها، بحال دابا هنا عملت باكس وما عنديش هنا اكس، خصني نقسم عليها. علاش؟ لان ما عنديش اكس حدا جوج. هنايا خصني نعمل باكس. دوكا اش غندير؟ غنمشي لداخل وغنعمل باكس كاري، غتبقى ليا 1 بلس 5 اكس على اكس كاري بلس 2 على اكس كاري، هادشي كامل بلس اكس بلس ديك الكاط اللي باقا هي اكس فاكتور تاع 5 بلس 2 سور اكس لو 2. لا دابا هادي غتعطيني الراسين تاع اكس كاري، وهادي هي لا فالور ابسولو تاع اكس. واش كتساوي اكس ولا موا اكس؟ كيدير اكس عندنا اكس طوند فير بلس لانفيني، دونك راه بوزيتيف، دونك غتبقى لنا اكس. دونك غتعطينا اكس وغادي نفاكتوريزي بها، دونك غتبقى لنا الراسين تاع 1 بلس هنا اكس مع اكس كاري غتبقى تختزل، غتبقى لنا 5 على اكس بلس 2 على اكس كاري. هنا وفاكتوريزيت باكس دونك غتبقى ليا بلس 1 بلس 4. غادي نسامبليفيو. شتي ملي سامبليفيت مشات ديك لا فورم انديتيرميني. دونك لا ليميت كتساوي هي 5 على 2 زائد 4 اللي كتساوي، غادي نوحدوا المقام. دونك تعطينا هي نضربو هنا فوا 2 تعطينا 8 بلس 5. مزيان. علاش؟ لان لا ليميت بلس لانفيني تاع 5 بلس 2 على اكس هي 5، عطاتينا 2 على بلس انفيني، 2 على بلس انفيني هي 0 بلس 5 هي 5. اي لا ليميت كون اكس طومبير بلس انفيني تاع الراسين تاع 1 بلس 5 على اكس بلس 2 على اكس كاري بلس 1. لا ليميت تاع هادي هي 0 ولا ليميت تاع هادي هي 0 ولا ليميت تاع 1 هي 1، الراسين تاع 1 هي 1، دونك هي 2. داكشي اللي درت هنا 5 على 2 وعاد بلس ديك الكاط وواحد المقام غتعطيك 13 على 2. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو لا ليميت الثامنه. غادي ناخذ ورقه جديده ونمشي معكم لليميت 8. واخ شوفوا معايا، واخ ديتيرمينون لا ليميت كون اكس طومبير موال لانفيني تاع الراسين تاع 1 بلس اكس بلس 3 بلس 2 اكس موان 3. قلنا الليميت تاع موال لانفيني تاع 4 اكس كاري بلس اكس بلس 3 هي شحال؟ هي الليميت في موال لانفيني تاع 4 اكس كاري اللي هي بلس انفيني. علاش؟ لان موال لانفيني او كاري هي بلس انفيني في 4 هي بلس انفيني. ايه ولا الور الليميت دابا كنحسب الليميت تاع هادي بوحدها والليميت تاع هادي بوحدها. نحاول نحسب الليميت تاع هادي بوحدها والليميت تاع هادي نشوف واش عندي فورم انديتيرميني ولا لا. دونك هنا ندخل هنا الراسين وغتعطيك هنا الراسين تاع بلس انفيني اللي هي بلس انفيني. مزيان. اي قلنا لا ليميت في موال انفيني تاع 2 اكس موان 3 هي موال انفيني، دونك غتعطينا بلس انفيني موال انفيني بلس لانفيني موال انفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك غنشوفوا واش خدامه لا فاكتوريزاسيون ولا ضروري خصنا نضربو في لو كونجوي. الا رديتو معايا البال
هادي عندي الراسين كاري تاع بولينوم دو دوغري 2 وعندي هنا بولينوم دو دوغري 1. دونك راه كتكتب على هاد الشكل. اش غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي ندير شنو؟ غادي نمشي نشوف الفا. عندنا الفا هي 4. غنحسب اشنو عندي هنا الراسين كاري. غندير الراسين كاري. الراسين كاري تاع الفا هي 2 كي دايره 2 مع 2 متساويين. بيتا هي 2. هاد بيتا هادي هي 2. ما تشوفوش الاشاره. خذوا العدد بلا اشاره. دونك هي 2 كي دايروا متساويين وعندنا لا فورم انديتيرميني. دونك اشنو؟ دونك لا فاكتوريزاسيون ما خداماش. خصنا نضربو في لو كونجوغي. هادشي كامل. دونك ليميت في موال لانفيني تاع 4 اكس كاري بلس اكس بلس 3 بلس 2 اكس موان 3 ايتيكال لا ليميت في موال لانفيني. دونك ديك موان 3 ديروها بحال ما كايناش. ها هي موان 3. دونك غنمشي هنا نضرب في لو كونجوغي. دونك تعطينا الراسين تاع 4 اكس كاري بلس اكس بلس 3 بلس 2 اكس. اشنا هو الراسين تاع ا بلس بي؟ هي ا موان بي. موان الراسين تاع هنا البلوس هنا غتولي 2 اكس موان 2 اكس موان. وهذيك موان 3 هي هنا ضربت في هادشي خصني نقسم عليه. ضربت في هادشي موان 2 اكس خصني نقسم عليه. هنا عافاكم موان. دونك تعطينا هي هادشي او كاري موان بي او كاري. هادشي او كاري مو هادشي او كاري. هادشي او كاري غيطير الجذر مع الراسين. غيطير اودي او كاري مع الراسين كاري. تعطينا 4 اكس كاري بلس اكس بلس 3 موان هادشي او كاري معنى اخر 2 اكس او كاري هي 4 اكس كاري. من بعد تمشي نادي مع هذا على داك لو كونجوغي. فاش قسمنا غادي يبقى مزيان. هادشي كامل موان 3. عطينا اكس بلس 3 على شنو؟ نشوفوا واش تحيد فورم انديتيرمين ولا لا. الليميت تاع هادي في موال لانفيني هي موال لانفيني والليميت تاع هادي في موال لانفيني. هادي الليميت تاعها هي بلس لانفيني. علاش؟ لان غنهزو غير 4 اكس كاري. دابا كنحسب الليميت في موال لانفيني غادي نهز غير 4 اكس كاري. الليميت تاعها هي بلس لانفيني. الراسين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هادي بوحدها بلس لانفيني. هنا بلس لانفيني موال لانفيني في موان 2 هي بلس لانفيني وبلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك باقا عندنا موال لانفيني على بلس لانفيني. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نعمل هنا باكس وهنا باكس كيما درنا في ليكزومبل اللي قبل. فوالا غنمشي لداخل وغادي نعمل باكس كار. كتبقى لي 4 تبقى لي 4 بلس شنو؟ بلس اكس على اكس كاري اللي هي 1 سور اكس. اختزلت بواحد اكس على 3 على اكس كاري. هنا ما عنديش باش نختزل. اها موان 2 اكس وهادشي كامل موان 3 هي اكس فاكتور تاع 1 بلس 3 سور اكس اللي تعلى. دابا هادي غادي نفرق. تبعوا معايا فيكم. غادي نفرق. تعطيني الراسين تاع اكس كاري اللي هي لا فالور ابسولو تاع اكس. اكس راه غادي الموال لانفيني دونك راه نيجاتيف. دوكا تعطينا موان اكس. دوكا تعطينا موان اكس فوا الراسين تاع داكشي اللي غيبقى بلس 1 سور اكس بلس 3 على اكس كاري. ها موان 2 اكس موان 3 تيغال على ليميت في موال لانفيني. اها تاع اكس على 1 بلس 3 سور اكس لو تو على هنا عندي اكس وهنا اكس غادي نفاكتوريزي بها ولا مزيان نفاكتوريزي بموان اكس. دونك الا فاكتوريزي تبقى لنا الراسين كاري تاع 4 بلس 1 سور اكس بلس 3 على اكس كاري. باش فاكتوريزيت بموان اكس دونك بالموان بالاكس دوكا تبقى ليا 2 اللي هي بلس 2. هادشي كامل موان 3. غتمشي لنا هادي مع هادي. شتي الميدال هكا مشات لا فورم انديتيرمين ما بقاتش. دونك ندير لها ليميت هكا تساوي. دونك هنا غتبقى ليا ما تنساوش هاد المو هادي. دونك هادي 0 دونك غتبقى ليا 1 على هنا غتعطينا 0 0 تلقى ليا الراسين تاع 4 اللي هي 2 الراسين تاع 4 هي 2 بلس 2 هي 4 ومع هاد المو هي موان 4 وهاد موان 3 هادي. غتوحد المقام وغتحسب شحال ندير. علاش؟ لان الليميت في موال لانفيني تاع 1 بلس 3 سور اكس ايكال 1. داكشي علاش حنا حطيت 1 اي لا ليميت في موال لانفيني تاع موان ردوا على باقا هاد المو هادي موان الراسين كاري تاع 4 بلس 1 سور اكس
بلوس 3 سور إكس كاري بلوس 2 إيكالا موان 4. علاش؟ لأن هاد الموان ها هي هنا غتعطينا 0 0 4. الراسين كاري تاع 4 هي 2 2 بلس 2 هي 4 ومع هاد الموان هي موان 4. داكشي علاش درت هنا موان 4 وهنايا واحد المقام وحسب شحال النتيجة نيشان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو لديك الناف. عطاونا ليميت في بلوس انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع 3 إكس كاري بلوس 1 موان الراسين كاري تاع إكس كاري بلوس 1 على إكس. مزيان. دابا هنا إلا عوضنا اش غادي نلقاو؟ هادي غتعطينا ليميت تاع هي بلوس انفيني ومع هاد الموا غتعطينا موان لانفيني لو تو على بلوس انفيني. غير هادي فيها فورم انديتيرميني. دونك شنو غنديرو هنا؟ تبعوا معايا مزيان. هنا كاينه اكس وهنا كاينه اكس وهنا كاينه اكس. غادي نعمل باكس بحال كاينه هنا اكس وهنا كنخرج هنا اكس وهنا اكس غنعمل بها وانا تعطيني اكس غنختار لي يقدر يمشي فورم انديتيرميني. دابا السؤال خصني نفكر شويه بعيد نشوف واش الا اختزلت هنا باكس واش غادي يمشي فورم انديتيرميني ولا لا. باش تعرف راسك هنا واش خصك تضرب في المرافق ولا لا اش غدير؟ غتمشي تشوف هاد هنا عندي الراسين ياك راسين كاري غتمشي تشوف الكوفيسيون هنا وهنا الا كانوا متساويين راه خصك تضرب في لوكونجيغا اولدي. وهنا مختلفين هنا الكوفيسيون هو 3 وهنا الكوفيسيون هو 1. هادشي كامل ما تفكر في هادشي تتلقى بعدا فورما انديتيرميني. مزيان. اشنو غدير هنا؟ عندنا هنا واحد هنا راه كاينه ميثود اخرى هي غنقسم داك اكس غندير هنا على اكس مو هادشي على اكس حتى هي خارجه غدير هنا على اكس وهنا على اكس. ولا هنا الا بغيتي تفكر شويه بعيد غدير هنا عندك هنا 3 وهنا 1 ودوك غير التعميض راه مخرج واخا. اي دونك انا ندير هي اكس كاري عامل غتبقى لنا هي 3 بلس 1 سور اكس كاري. مزيان. المهم غادي نمشي عاوتاني وغنعمل باكس كاري اكس كاري فاكتور تاع 1 بلس اكس على اكس كاري اللي هي 1 سور اكس لو 2 على اكس. هاد اكس هادي مزيان. ستة القوسين. دوك هنا غتعطيني الراسين تاع اكس كاري. ردوا البال الراسين تاع اكس كاري هي لا فالور ابسولو تاع اكس اللي كتساوي اكس. علاش؟ لان اكس كيقرب لبلس لانفيني. علاش من هنا لهنا؟ علاش ما درتش مو اكس؟ لان اكس بوزيتيف. دوك غتعطيني اكس غتعطينا الراسين كاري تاع اكس هي الراسين كاري تاع اكس كاري هي اكس وغنفرق هنا الراسين عطينا 3 بلس 1 سور اكس كاري. مزيان. موا هذيك الراسين تاع اكس كاري بنفس الطريقه عطاتنا اكس فوا الراسين تاع 1 سور اكس بلس 1 سور اكس لو 2 على اكس. هنا اكس وهنا اكس غادي نفاكتوريزي بها دونك غيبقى خبي انا وخبي انا وكتب داكشي الاخر. ولا ليميت تيكالا شحال؟ إيكالا هي الراسين كاري تاع 3 إيكالا هي الراسين كاري تاع 3 موان زا. علاش؟ كار لا ليميت بلوس انفيني هذا تعطيني واحد على بلوس انفيني هي راه 0 بلوس 3 هي 3 مع راسين 3 هي راسين 3 اي ليميت بلوس انفيني تاع الراسين تاع 1 بلس اكس. هذه واحد على بلس انفيني هي 0 تعطينا هي الراسين دو اللي هي 1 ومع هاد المو هي موان زا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو ليميت 10. ليميت 10 شنو قالوا لنا تمايا؟ ليميت هي الهدف من داك السؤال هو نكالكيو هاد الليميت هادي الراسين كاري تاع اكس على بيسونس 3 على x بلس 1 موان x
واخا نشوف واش كاين فورم انديتيرميني ولا. نمشي نكالكولي ليميت تاع هادي بوحدها والليميت تاع هادي. دونك ليميت بلس انفيني تاع اكس على بيسونس 3 على اكس بلس 1 هي ليميت بلس انفيني. هادي راه راسيونيل، دوك غنهزو غير الحد الاعلى درجه هنا والحد الاعلى درجه هنا. دونك هي اكس كاري اللي هي اكس على بيسونس 3 على اكس غتختزل بوحدها غتبقى لك اكس كاري اللي هي بلس انفيني. اي ليميت بلس انفيني تاع مو اكس هي مو لانفيني. بمعنى اخر عطينا بلس انفيني مو لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. مزيان. دونك السؤال واش هنا خدام التعميل، واش خدام التعميل ولا ما خدامش التعميل. شتي هادي راه بحال هادي. واخا دابا هاد الشيء غادي بلس انفيني، دونك هنايا راه بحال كاينه اكس كاري حيت في بلس انفيني لي ليميت بحال هادي بحال هادي. دونك شنو كاين هنا؟ كاينه اكس كاري، عندي الراسين كاري تاع اكس كاري، الراسين انيام تاع بولينوم دوغري ان، وعندي هنا بولينوم دوغري ان. شنو هو الكويفيسيون هنا تاع اكس كاري؟ دونك شوف هادي اعتبرها هي راه ماشي هادو راه ما متساويينش، ولكن في حدا بلس انفيني راهم متساويين. دونك شنو هادي دابا بحال غنمشي نعوض هادي باكس كاري، هي راه ما متساويينش، ولكن القيم تاعهم القيم تاع اكس على بيسونس 3 على اكس بلس 1 مع اكس كاري حدا بلس انفيني راهم بحال غيكون عندهم تقريبا نفس القيم. مزيان. دونك اعتبر هادي بحال اكس كاري. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس كاري؟ هو 1. دونك عطينا الراسين كاري تاع 1 شحال كيساوي هو 1. هنا قلت لكم بلا ما تشوفوا الكويفيسيون بلوز او موان، حيت علاش؟ لانني لقيت فورم انديتيرميني هو 1. دونك شنو؟ دونك لا فاكتوريزاسيون ما خداماش، دونك غنمشي نضرب في المرافق. دونك هنا الور لا ليميت فشحال تمايا بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع مو اكس ايكالا لا ليميت. بنا اخر خصني نكتب هنايا نورمالمون خصني نكتب غير هنا ما غيكفينيش لاسباس، داكشي علاش رجعت للسطر. دونك غادي نضرب في المرافق. المرافق تاع هادشي هو هادشي كامل غير غنغير هنا بلس. وإلا درتي في المرافق خصك تقسم عليه. دونك تعطيني هنا هادشي او كاري مو اكس كاري، هادشي او كاري غيمشي للجذر مع او كاري. دونك تعطيني اكس على بيسونس 3 يبقى غير داكشي اللي لداخل. هنا عطيتينا مو اكس كاري ا او كاري مو بي او كاري. عندي داك البسط داك النوميناتور غنمشي نوحد المقام. غادي نمشي تما وغادي نوحد المقام. يلا اش غتعطينا؟ واخا هادي بوحدها تساوي شنو؟ تساوي اكس على بيسونس 3 موا شنو؟ موا اكس كاري فاكتور تاع اكس بلس 1 لو تو على اكس بلس 1. مزيان. عطاتينا دونك نحاول نشرح هادشي. دونك عطاتينا اكس على بيسونس 3 هنا موا اكس كاري في اكس هي اكس على بيسونس 3 موا اكس كاري لو تو على اكس بلس 1. هادشي كامل على شنو؟ بلس اكس. مزيان. لا تبان شنو غيوقع؟ هي ليميت بلس انفيني. دابا هادشي كيتكتب على شكل ا على بي لو تو على سي. هذا شنو كتساوي؟ كتساوي ا على بي سي. دونك هذه هي ا، هذه هي بي، وهادشي كامل هو سي. دونك اش كتساوي ا اللي هي اكس على بيسونس 3. واخا اكس على بيسونس 3 مو اكس 3 مشات، دونك غتبقى لنا مو اكس كار. اسمح لي لا تخنديش هادشي. هذه هي ا. مزيان. على شنو؟ اكس بلس 1 فاكتور شنو تاع هادشي كامل اكس على بيسونس 3 على اكس بلس 1 بلس اكس.
هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو هادي بلوس انفيني، هادي بلوس انفيني، هادي بلوس انفيني، بلوس انفيني بلوس انفيني بلوس انفيني بلوس انفيني هي بلوس انفيني، وهنا بلوس انفيني مع هاد المو عطينا مول انفيني، من اخر عطينا مول انفيني على بلوس انفيني. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني هنا نعمل باكس باش تعطيني اكس كاري باش نختزل. نتبعوا واش غيوقع. هي ليميت بلوس انفيني تاع موا اكس كاري مزيان تاع اكس بلوس 1 عامل. غنمشي لهنايا وغادي نعمل داخل باكس كاري باش تخرج لي اكس، حيت انا عندي هنا الراسين كاري، عندي الراسين كاري وعندي هنا اكس. دونك باش نعمل داخل غادي نعمل باش باكس كاري. غنمشي حتى هنا نعمل باكس، وغتعطيني اكس عامل الان بلس 1 سور اكس مزيان. هادي غادي نفرق، واخا هنا غنفرق، غتعطيني الراسين كاري تاع اكس كاري اللي هي اكس فوا الراسين تاع اكس على اكس بلس 1 هادشي كامل بلس اكس. غتعطينا موا اكس كاري واخا اكس فوا 1 سور ولا 1 بلس 1 سور اكس فوا عندي هنا اكس هنا غادي نفاكتوريزي بها هي، غتبقى لي الراسين كاري تاع اكس على اكس بلس 1 بلس 1. علاش درت هنا بلس 1؟ لان انا عندي اكس هنا اكس فاكتوريزيت بها مزيان. هنا هاد اكس مع هاد اكس هي اكس كاري، دوك غتمشي هادي مع هاد الجهه هادو. دوك شحال غيبقى لنا؟ غيبقى لنا موان زان هادي الليميت تاع 0، دوك غيبقى هنا 1 فوا هنا غيبقى لنا الليميت تاع هادي، الليميت تاع هادي هي ليميت بلس فين غندير هي اكس على اكس غتختزل تبقى لي 1، دونك غتعطينا فوا جوج اللي هي موان ان دومي على جوج. هنايا ليميت بلس انفيني تاع اكس على اكس بلس 1 هي ليميت بلس انفيني تاع اكس على اكس غتختزل تبقى لك 1. دونك هنا الراسين تاع 1 هي 1، 1 زائد 1 هي جوج، هنا غتبقى لك 0 فوا 1 دونك هي 1 فوا جوج اللي هي جوج، وهنا غتخرج لك هاد المو هادي دونك هي موان زان دومي. ندوزو ليميت 11. واخا نشوفو ليميت 11. ليميت 11 غنمشي نعوض، عطاونا هي ليميت شحال كون اكس طونفير 0 تاع اكس على 3 بلس سينوس دو اكس تاع عاود 1 سور اكس. هنا غنمشي نعوض. اول حاجه غنعوض 1 على 0، 1 على 0. هاد الكتابه هادي ما يشوفهاش الاستاذ، ديرها غير في دماغك، هادي غير في دماغك، هاد النتيجه حطها غير في دماغك ما يشوفهاش الاستاذ في الورقه. هادشي راه غير باش نشرح لك، انا ما غنكتبش في الريداكسيون. هادي كتساوي لانفيني، كانت هنا بلس، كانت هنا 0 بلس الليميت تاع المقام 0 بلس غندير بلس انفيني، كانت هنا الليميت تاع المقام هي 0 مو غندير هنا مو لانفيني. المهم 1 على 0 هي لانفيني. وشنو هو السوليوس تاع لانفيني؟ الله اعلم. دونك اشنو خصك دير هنايا؟ دونك باش تعوض ما خدامش، اشنو غدير هنا؟ غتمشي تستعمل لونكادرومون. اش كيعني هنا اكس كيقرب لصفر؟ دونك راه اكس ما كيساوي الصفر غير كيقرب صفر. دونك هنا اش غندير؟ سوا واحد الاكس ابارتي على ار اطوال، اكس راه ما عمره ما يساوي صفر، داكشي علاش درت ار اطوال. اون سيكو بان السينوس تاع اي حاجه، هنا السينوس تاع اي حاجه ديما محصور بين ناقص واحد وواحد تاع اي حاجه. دونك ديك الحاجه في هذه الحاله عندي هنا هي واحد على اكس، دونك غيكون محصور بين ناقص واحد واحد. هذه غير نشرح السينوس تاع اي حاجه. انا ملي كنقصد اي حاجه هادشي خص يكون ابارتينا ار. السينوس تاع شي حاجه كاينه في ار، دابا واحد على اكس راه غتكون في ار، دونك السينوس تاع السينوس هنا ماشي اكس، هذيك اكس. دابا القاعده انتوما غتكون عارفين بان السينوس تاع اكس محصور بين موان و ان. هذيك اكس اش كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها شي حاجه. دابا الحاجه اللي عندي هنا هي واحد على اكس. اش غندير؟ غنمشي ناجوتي 3. الوغ دونك غنمشي ندير هنا بلس 3، هنا بلس 1، هنا بلس 3.
غتعطينا هنا 4 وهنا غتعطينا 2. دونك هادشي بوزيتيف ياك بوزيتيف. دونك عندي الحق ندوز للمقلوب. هادشي كامل بوزيتيف، التأطير كامل بوزيتيف. دونك عندي الحق ندوز للمقلوب. المقلوب غير هو ملي دير المقلوب قلب هذا وجيبو لهنا، وهذيك جوج قلبها وجيبها لهنا. شنو باقينا باش نديرو هاد؟ شنو بقانا؟ هي نضربو في اكس. مزيان، دابا غنضربو في اكس. هنايا ملي غنضربو في اكس واش اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ دونك هادي راه فيها مشكل. علاش؟ لان هنا عطاونا اكس كيقرب لصفر، دونك يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك هنا ملي غتجي لهنا تضرب هنا في اكس، غدير هنا في اكس، رد البال واش خصك تقلب المتفاوتات ولا لا؟ واش خصك تقلب المتفاوتات ولا لا؟ دونك كاين مشكل ياك، كاين مشكل. دونك هنا يا يقدر نخدمو بلا فالور ابسولو، ولا هنايا غنمشيو نديرو لا ليميت اغوش بوحدها ولا ليميت ادروات بوحدها. الميثود تاع لا فالور ابسولو غادي غنمرضكم. اللي يقدر يفهم معايا انا نعطيه ليدي. عندك هذه كبر من 1 على 2، صغر من 1 على 2. دونك هنا عندك دير الحق بانها هنا 1 على 4 راه كبر من عدد السالب اللي هو 1 على 2. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لا فالور ابسولو تاع 1 سور 3 بلس سينوس تاع 1 سور اكس راه انفيريور ا 1 دومي. مزيان، اشنو باقي خصنا باش ندير هنا؟ خصني نضرب هنا في لا فالور ابسولو تاع اكس، وغنضرب هنا في لا فالور ابسولو تاع اكس. دابا علاش ما قلبتش؟ لان لي لا فالور ابسولو ديما موجبه. لا فالور ابسولو في لا فالور ابسولو تعطيني هي لا فالور ابسولو تاع اكس على 3 سور بلس اشنو؟ سينوس تاع 1 سور اكس. وغتعطينا هنا اش عطاتنا هنا؟ عطاتنا لا فالور ابسولو تاع اكس سور 2. اش كتعني؟ اشنو كتعني لا فالور ابسولو صغر من شي حاجه؟ كتعني بان اكس على 3 بلس سينوس تاع 1 سور اكس. دابا فهمتي علاش رجعت لا فالور ابسولو؟ باش نضرب في لا فالور ابسولو، باش حيت ملي غنضرب في لا فالور ابسولو ما غاديش نقلب المتفاوتات. ولكن كون جيت هنا وضربت في اكس، شكون اللي قال لي داك اكس واش موجب ولا سالب؟ دونك هنايا ليدي هي غتمشي، كاينين دو ميثود هنا باش تجاوب. هي غتمشي تحسب لا ليميت اغوش بوحدها ولا ليميت ادروات بوحدها، وغتلقاهم بجوج كيساويو بزيرو. غتلقاهم بجوج كيساويو بزيرو. دونك غتقول بان ليميت في زيرو هي زيرو. محصور بين شنو؟ بين لا فالور ابسولو تاع اكس على 2 وهنا موال لا فالور ابسولو تاع اكس على 2. مزيان، اشنو هي هادي؟ واخا هادي الليميت تاعها شحال؟ في الزيرو. دونك هي لا فالور ابسولو تاع زيرو هي زيرو. دونك هادي هي زيرو. دونك دابري البروبريتي تاع جوندار شنو هي الليميت تاع هادي؟ هي زيرو. غتكتب هنا الور لا ليميت كون اكس تنفير زيرو تاع اكس على 3 بلس سينوس تاع 1 سور اكس ايكالا زيرو. علاش؟ لان هادي غاديه للزيرو وهادي غاديه للزيرو. دونك فين غيمشيو؟ علاش كنقولوا جوندار؟ لان نفترضوا هذا جوندارموري وهذا جوندارموري وهما بجوجهم غادي للزيرو، هما بجوجهم غادي للزيرو ودايرين بيناتهم. دونك فين غيديوك لزيرو. دونك لا ليميت ايكالا زيرو. ولا كاينه ميثود اخرى شنو هي غتمشي دير لا ليميت اغوش بوحدها ولا ليميت ادروات بوحدها. لا ليميت ادروات غضرب هنا في اكس وفي اكس. علاش؟ لان شنو هي ادروات؟ دونك غدير اكس بوزيتيف. دونك دابا عندك الحق تضرب هنا في اكس. دونك غضرب هنا في اكس وغضرب هنا في اكس وغضرب هنا في اكس. دونك ليميت هذه هي زيرو، ليميت تاع زيرو. دونك ليميت هذه هي زيرو، ولكن درتي غير ليميت ادروات. دونك غتلقى بان ليميت ادروات في زيرو هي زيرو، وغتمشي لاغوش. ملي غتضرب غترجع هذه لهنا وهذه لهنا. غتحسب عاوتاني بنفس الميثود. غتلقى هذه غاديه للزيرو ولكن هنا، وهذه غاديه للزيرو غتكون هنا. دونك فين غتمشي لتحت؟ هي زيرو. دونك غتلقى بان لا ليميت تاع هادشي نسميها اف دو اكس ادروات هي زيرو، ولا ليميت تاع اغوش تاع اغوش غتلقاها زيرو. دونك لا ليميت اغوش وادروات بجوجهم متساويين. دونك لا ليميت في الزيرو غدير هنا هي زيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. غندوزو دابا ليك 12. نقلب الطاق. هنا نمشيو نعوضو نشوف واش غيخرجنا. غتخرجنا دو لا بيسونس هي 8. هنا 2 او كاري هي 4. 4 موان 2 هي موان 12 بلس 4. دونك غتعطينا هنا 0 على
تعطينا هنا 4 فوا 5 هي 20 موان 14 موان 6 اللي هي 0. دوك عطينا 0 على 0 اللي هي فورم انديتيرميني. دوك شنو غنديرو هنايا؟ ديما ملي تعوض بعدد، ديما ملي تكون عندك الليميت كون اكس طونفير ا، كون اكس طونفير ا وتخرج لك 0 على 0، خصك الهدف تاعك شنو هو تعمل هنا باكس مو ا في البسط فوا شي حاجه غيبقى لك فوا شي حاجه، وهنا عاوتاني في المقام اكس مو ا فوا شي حاجه غتعمل الفوق والتحت باكس مو ا. ملي غادي تختزل غيمشي لا فورم انديتيرمين، ونفترضوا الا بقى غتعاود لا ميثود عاوتاني هادشي اللي قلت ا0. دوك شنو غنديرو؟ نمشي نعملو هادي باش نعملوها سهله. 5 اكس كاري موان 7 اكس موان 6. هنايا فاش عوضنا بدوه ولقينا 0. دوك اش كيعني؟ كيعني بان دو راه راسين تاع هذا البولينوم، غدير اكس مو داك الراسي اللي لقيتيه اللي هو 2 مو ا. يلا شي حاجه نضربها في اكس وتعطيني 5 اكس كاري هي 5 اكس، شي حاجه نضربها في موان 2 تعطيني موان 6 هي بلس 3. دوك حنا فاكتوريزينا هادي، ولكن هاد اكس لا بيسونس 3 موان 3 اكس كاري بلس 4 ضروري خصك دير لا ديفيزيون اوكليديان. اكس موا ا، اكس داك العدد باش عوضتيه. علاش هنا خليت البلاصه تاع اكس باش ما نترونش في الحساب. يلا شي حاجه نضربها في اكس وتعطيني اكس لا بيسونس 3 هي اكس، هي اكس كاري، اكس كاري فوا اكس هي اكس لا بيسونس 3. اكس كاري في موان 2 هي موان 2 اكس كاري. وشنو غندير؟ لا ديفيرونس اكس لا بيسونس 3 موان اكس لا 3 هي 3 هي 0 عاوتاني. هنا موان 3 اكس كاري موان معلومه تعطيني البلوس، من اخرى تعطينا موان 3 بلس 2 اللي هي اكس كاري. وهنا غنهبط كط وخلينا البلاصه خاويه. يلا شي حاجه نضربها في اكس وتعطيني اكس كاري هي بلس اكس، اكس فوا اكس هي اكس كاري، اكس في موان 2 هي موان 2 اكس. هنا غندير الفرق، هادي مع هادي مشات، المهم مع المجموع تعطيني بلس بلا ما تكتب لك البلس بلس 4. شي حاجه نضربها في اكس تعطيني 2 اكس هي بلس 2، تعطينا 2 اكس. وهنا معنا تعطينا لا غلط في شي حاجه، واخا سمحوا لي عفوا. هنا موان 3 بلس 2 موان 3 بلس 2 هي موان اكس كاري. دوك هنا غنديرو الموان اكس كاري فوا اكس كاري هي موان اكس كاري، تعطينا هنا 2 اكس. دوك تعطينا هنا موان 2 اكس. يلا شي حاجه نضربو في اكس دوك تعطينا هنا الموان، عطاتنا موان 2 اكس تعطينا هنا بلس 4. خص تخرج لك 0. ديما ملي تعوض بشي، هنا درنا اكس موان ا، درنا اكس موان الراسين. ملي دير لا ديفيزيون اوكليديان تاع شي بولينوم على اكس موان داك الراسين باش عوض شنو هو الراسين؟ هي نعوضو نلقاو 0، راه عوضنا لقينا 0. ديما ملي دير لا ديفيزيون اوكليديان تاع شي بولينوم دو دوغري كيف ما بغا يكون دوغري من طبيعه الحال من 2 الفوق ولا من الان الفوق، بولينوم من الان الفوق، ودير لا ديفيزيون على اكس موان الراسين موان شي راسين. شنو هو الراسين؟ هي تعوض تلقى 0. دابا حنا راه فاش عوضنا بجوج هنا لقينا 0، خصك تلقى هنا في لوريس تلقى 0. دونك شنو؟ دونك اكس لا بيسونس 3 موان موان 3 اكس كاري بلس 4 شنو كتساوي؟ كتساوي هي اكس موان 2 فاكتور تاع اكس كاري موان اكس موان 2. ديما ملي دير بي على كيو وهنا اس وهنا ار، هنا بولينوم درتي لا ديفيزيون تاع بي على كيو خرج لك هنا واحد السوليسيون، واحد الخارج خرج لك هنا لوريس. هادشي يقدر تقول بان بي ايكالا كيو فوا اس بلس ار. هادشي اللي طبقناه بلس 0 بلا ما تكتب بلس 0. دونك ليميت فوا 2 دونك الليميت تاع هادي. دونك هنايا غنمشي نسميها اف لي اكس ما فيها اللي كتبها. دونك هي ليميت ملي يكون اكس 2 شنو هي الفاكتوريزاسيون تاع هادي؟ هي هادي تاع اكس موان 2 فاكتور تاع اكس كاري موان اكس موان 2 لو تو على شنو؟ على الفاكتوريزاسيون تاع هادي اللي هي اكس موان 2 فاكتور شنو تاع 5 اكس بلس 3. شتي ملي اختزلت مشى داك 0 على 0. دوك اش يبقى لنا؟ هي لا ليميت تكون اكس طونفير 2 تاع شنو؟ تاع اكس كاري موان اكس موان 2 على 5 اكس بلس 3. غادي تمشي غتعوض. دوك تعطينا 2 هي 4 موان 4. علاش موان 4؟ على 2 فوا هي 5 هي 13. علاش درت هنا موان 4؟ لان تعطينا موان 2 موان 2. دوك تعطينا 0 على 13 اللي هي 0. دونك لا ليميت ايكالا 0. الى عجبك هادشي متنساش دير جيم الفيديو بارطاجي مع صحابك وما تنساش تابونا في لاشين تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.